السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. اليوم رجعنا بشغلة جديدة، فطور سريع بده يعجبكم إن شاء الله. هو شلون نسوي البيض المسلوق. فهلا على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. هاي بنتي فاقت الصبح، الله يحميها ويحمي اخواتها ويحمي لكم اولادكم واخواتكم وجميع عائلاتكم وعائلاتنا، قولوا امين. فاقت بدها تاكل بيض مسلوق، فاجت بدها تساوي، جابت الدوله بدها تحط فيها مي وتحط فيها البيض. قام شفت اللي انا قلت لها بنتي استني شوي هعلمك طريقه جديده سهله وحلوه وفيها هيك يعني اثاره وسريعه. فشو بنساوي؟ عندنا مي هون بنسخنها هلا شعلنا تحتها حتى تغلي وتبقبق. بالوقت هاد عندنا معلقه صغيره خل بنضيفه للمي مشان تساعد على تخثر البيضه. اسمها بالانجليزي poached eggs، يعني بيض مسلوق بس بالمي وبالخل. في طريقه ثانيه بيستعملوا لها ملح عوض الخل، بس الخل طلعت احسن من الملح وبتساعد على انه البيضه تاخذ الشكل يلي بدنا اياه نحن، على بعضها هيك ملمومه على بعضها كثير حلوه. فشو بنساوي؟ اول شيء بنكسر بيضه ونحطها بمصفايه وتحتها في زبديه مشان ينزل يلي الشغلات يعني اكثر من اللي بدنا اياها من بياض البيض. لك شلون شايفين عم ينزل. هلا بناخذ البيضه البقيانه ونحطها بزبديه ثانيه. هلا بس لتغلي المي بنحركها بالمعلقه هاي، بنحركها بنساويها او خلي المي تدور تدور تدور. بالوقت اللي عم تدور في المي بنسقط البيضه جوات بالنص، يعني بنسقط البيضه بالنص هون مطرح ما عم بتدور. 3 دقائق بنعير، 3 دقائق بعدين بنطالعها. اذا بدكم اياها مباشر بنصفيها بهالمصفايه، بنطالعها بهالمصفايه هي المعلقه هي المصفايه، بننشفها بمحرمه، بعدين بنحطها على التوست وبناكلها وبناكل اصابعنا وراها. قولوا بسم الله وصلي على النبي. يلا بس هلا لتغلي المي شوي بنوطي عليها، ما بدنا تبابق كثير، يعني شويه بابا. هلا شايفين شلون بلشت تبابق. هلا نخفف على المي شوي وبنحركها للمي حركه دائريه، وهي المي عم تتحرك بنسقط البيضه مباشر بالنص. شايفين شلون؟ هلا التمت عليه على بعضها. بنخليها 3 دقائق، بنعير 3 دقائق على الميكروويف، على الساعه، على التليفون اللي بدكم اياها. 3 دقائق. تعجبكم هالطريقه وتزبطوها وتساووها انتم واولادكم وتحبوها كثير. الوقت اللي عم نستنى هاي البيضه بنساوي الثانيه كمان، بنحطها بالمصفايه. هلا بنحطها بالزبديه، ما بدنا تفور المي كثير فبتوطوا تحت المي كمان. حتخلص 3 دقائق. وبالوقت هاد كنت ما قلت لكم سويتوا توست بالفرن حتى نحط البيضة عليها. خلصوا 3 دقائق بنطالعها. شايفين ما أحلاها طلعت. هلا بنشفها نخليها تصفي وبنشفها من فوق ومن تحت. هاي التوست بنحطها عليها. شايفين ما أحلاها. وبنساوي غيرها. هلا نفس الشيء بنخلي المي تغلي شوي. هلا بندورها للمي مثل اختها، دور المي بنسقط فيها البيضة ل3 دقائق كمان. نستنى عليها 3 دقائق. 3 دقائق خلصت. منين اختها. شايفين ما احلاها، اللهم صل على النبي. تاخذ العالم. بنصفيها، طفينا النار وبنشفها من سفل ومن تحت، من السفل ومن فوق. هلا بنحطها على التوست. ما شاء الله شي بياخذ العالم. هلا ترش عليه هون
ملح وفلفل اللي بده، هاي 7 بهارات، هاي ملح. ونرجيكم وحدة هلا بنقسمها. شوفوا هلا، اللهم صل على النبي، قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. نقسمها هيك، شوفوا أحلاها، اللهم صل على النبي. شوفوا، إن شاء الله تعجبكم الحلقة وتدعوا لنا عليها. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.